مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية اللي بيسمعونا في كل مكان، بنرحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشيتا. روشيتا النهاردة عن ويندي فوار. هل عايز معلومات أو عايزة معلومات عن ويندي فوار؟ هنقول لك النهاردة في برنامج روشيتا على قناة شمس العالم الذهبية. أعزائي المشاهدين، ويندي فوار عبارة عن بواكي فوار بيدخل في العديد من الاستخدامات تحت إشراف الطبيب. ويندي فوار بيكون الاستخدامات في تقليل المخاط أو تكليل، بيقلل من الكثافات الإفرازية المخاطية في الرئتين، أي إنه مذيب للبلغم شديد الكثافة. يبقى ويندي فوار بيذيب البلغم شديد الكثافة. وطبعا ويندي بيكون له دور مهم جدا في حماية الكبد عند تناول كميات كبيرة من الأدوية اللي بتحتوي طبعا على الباراسيتامول. بيقوم دواء أيضا بالحفاظ على إعادة مستوى الجلوتاثيون طبعا، وده بيعمل الدواء كبديل للارتباط، وبالتالي بيزيل سموم أو سمية المواد الناتجة عن تحطم الاسيتامينوفين. ولذا بيتم أعزائي المشاهدين استخدامه طبعا كواحد من الأدوية اللي بتكون آمنة جدا. لو جيت اتكلم ايه هي دواعي استخدام ويندي فوار اعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بيستخدم ويندي 200 في بعض الحالات تحت اشراف الطبيب. بيعالج الكحة المصاحبة ببلغم، ايضا ويندي مذيب للبلغم مفيش مشكلة. ايضا بيعالج الافرازات المخاطية من القصبة الهوائية. ايضا اعزائي المشاهدين بيتم وصف ويندي في علاج امراض متعلقة بالجهاز التنفسي لكن تحت إشراف الطبيب. أيضا بيعمل ويندي أعزائي المشاهدين فوار على الوقاية من الإصابة بالفشل الكلوي. أيضا بيتم وصف هذا الدواء في حالات اضطرابات الرئة اللي بتكون ناتجة عن الجراحة أو التليف الكيسي. أيضا طبعا ويندي يعد مصل مقاوم للسموم الناتجة عن الباراسيتامول والإيسيتامينوفين. ويندي أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية واحد من الأدوية الآمنة والفعالة، لكن ليه آثار جانبية؟ ليه آثار جانبية. أي دواء اللي بيسمعونا النهاردة بيكون له آثار جانبية. من الآثار الجانبية الويندي ممكن يحدث تشنج قصبي وتهيج في القصبة الهوائية، لكن لو التزمنا بالجرعة وطريقة الاستخدام طبعا بيتلاشى كتير من الآثار الجانبية. أيضا من الآثار الجانبية حالة من الهدوء طبعا بتكون مصحوبة ببلغم طارد. أيضا ضيق الصدر، وطبعا ارتفاع درجة الحرارة، مشاكل في الشعب الهوائية المؤقتة، والرغبة في النعاس، وممكن التهام في الفم، وممكن اطراف المعدة، وفي غثيان وكيء. لكن هذه الأعراض بتختلف من شخص لآخر، لكن لو التزمنا بالجرعة وطريقة الاستخدام أعزائي المشاهدين مفيش أي مشكلة. الأعراض بتزيل طبعا في خلال يوم أو يومين. هل في احتياطات استخدام دواء ويندي؟ نقول لك من الاحتياطات او من اهم الحالات اللي مهم جدا توخي الحذر قبل تناول الادويه طبعا اللي فيها طبعا هذه الماده الفعاله هما الحوامل والمرضعات، لكن لو تحت اشراف الطبيب ما فيش اي مشكله. ايضا بيجب استخدام الدواء بحرص في مرضى الربو او مع مرضى الربو. مهم جدا تناول الجرعات المحدده من قبل الطبيب والمده المعينه للعلاج. مهم جدا عدم تغيير الجرعة طبعا الموصي بها أو من قبل الطبيب. دواء ويندو للحامل أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، الدواء ما فيش أي مشكلة، لا يحمل مخاطر على الجنين ولا على الرضيع في فترة الحمل أو الرضاعة، بس مهم جدا استشارة الطبيب طبعا قبل استخدامه. أعزائي المشاهدين، التفاعلات الدوائية هي منهجية عندنا في قناة شمس العالم الذهبية. مهم جدا انت تقول للطبيب او الصيدلي عن الادويه والمكملات الغذائيه والاعشاب اللي انت بتناولها قبل تناول ويندي فوار. مهم جدا تعمل فاصل بينك وبين بعض الادويه على الاقل من 2 إلى 3 ساعات. حد يقول لي في بدائل لويندي؟ في بدائل لويندي. عندنا الاصيل او ستايل سيتايين بتركيزاته 200 و400. عندنا طبعا فوار مايكو براف ده نازل جديد. عندنا ايضا زولفا ميست شراب، وعندنا ايضا روتا سيستين طبعا في منها امبولات. وعندنا دواء لوبرو كاف شراب ايضا للرضع والاطفال. وعندنا ايضا دواء الفيلي ميسيل ودي اقراص. وعندنا دواء
الدينستليس، وكلها بدائل فيها المادة الفعالة. طبعا هذا الدواء بيصنف ويند ضمن أدوية طبعا المخاط. المادة الفعالة هي ستايلستين بتركيز 200 مللي. طبعا هو بيستخدم في علاج أمراض الجهاز التنفسي، عبارة عن فوار بيتاخد عن طريق الفم، سعره 9 جنيهات 10 أكياس، لكن مهم جدا استخدامه تحت إشراف الطبيب. أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، هذا دواء من إنتاج شركة فاركو للأدوية. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية. لكم منا كل التحية في برنامج روشتة، الحياة أفضل ليكم وليا، ويا رب انزع كل الأمراض.